والجبال والكون كله، هو سليمان المشي. طيب اذا هو شخص خلق الدنيا هاي كلها، معقول انه يموت هذا الشخص؟ قادر هو يغير كل شيء. طيب ليش ما بدل لي صفة سعيد عندكم؟ بقدرته بترد إذا قادر. ليش ما رد يعني؟ ليش ما رد؟ ما قلت ما صار. له حكمة. اي والله صاوبنا وكانوا صوروا وين حتى هو يمكن صوروا وين صاب ولا تحت بنت بالنص وبنتها ما شفناها ما فتحوا وصوروا ماسكين بايدنا ما صار حالي. ما صار حالي. لا والله ماسكين هالايد سوا وبهالايد بنت وهي جنبي من هالجهه ماسكه بنت، البنات هيك صغار حدونا انقسموا بالنص، نزلوا مصارينا قدامنا وسلمان مجد ايده حامل بتصور بايده ما صار حالي. بقدرته هو. طيب ليش هو لو مثلا قذيفه نفرض اجت على الصوره كانت انكسرت. ايه لو انكسر كنت ما بقى تحدثي؟ اي والله بتكمل حدثك. اي والله ما رح اتركه حتى موت، حتى موت انا ما بتركه. او نموت نحن ما فينا نتركه. وقت الموت هو واحد في واحد من اولاده كمان قتل. طيب اسالك سؤال، انه هو ما رد عن نفسه لحكمه، طب ما كان لازم يحمي ابنه كمان؟ انت ما بتحمي ابنك؟ او فيني احمي. لا يعني بتحسني. فيني احمي. هلا انت ابنك هو يعني انا ولا شيء وجاي عليه على قربك وفينك تقتليه، تقتليه على قربك؟ اذا فينك، اذا فينك فينك اذا فينك اذا فينك بس الرب فينه على كل شيء. طيب ليش ما دافع عن ابنه؟ ما والله ما بعرف يا الله قلت لك انا ما قاري على يا اختي خلص عشان ما يقول زعلناك. لا والله زعلت. ما زعلتونا، بس بتمنى انه ناس افهم مننا، لانه ما عندنا هالمعرفه الكامله. ماشي ماشي، هلا انتم سمعتوا حديثنا وشو ناقشناكم نحن. فيكم تدركوا مع ناس فهمانة من جماعة المرزبية وتسألوهم السؤالات اللي سألناكم إياها نحن. إذا هو رب العالمين ما، إذا هو اللي أنتم عم تعتقدوا إنه هو رب العالمين، يعني اللي كون الدنيا واللي عم يخلق الناس واللي خلقكم هو واللي قادر على كل شيء، ما معناتها مين هو اللي متولى بالخلق على الأرض؟ مين اللي متولى فيكم أنتم؟ هو سليمان مرشد. سليمان. إذا شخص مات هو ما قدر يحمي حاله وهو اللي انسجن وتعذب واخر شيء انعدم، يعني كيف انه في يحمي حاله، يعني يحمي هاي الناس اذا هو ما قدر يحمي حاله؟ كيف هذا؟ بس انتم اسالوا هاي الاسئله، ناس فهمانه دارسه عنكم. تكرم والله لا نسال، بس ما عندنا اطلاع عن الشغله، عندنا هيك ناس يقولوا انه عصبة. المخابرات لما عم يضربوا ناس شفتوها على التلفزيون، ضربونا نحن. قولوا لا اله الا بالشر. حرام. حرام. حرام لانه طيب ايش بيفرق الشر عن سلمان؟ هكذا هكذا الشر شو؟ هذا رب، هذا بيقول لا اله الا بالشر. لا والله بيقول يقطعوا من هون بالشر. هلا قطع رقبتي قل لي قولي لا اله الا بالشر رايحه. ما رح بدي اقول لا اله الا سلمان. لا اله الا الله. عقيدة. عقيدة الله. انت هلا بدك تقطع رقبتي. لا والله احنا ما ولا رح اقول الا هيك، وانا مستعدة اموت عن نحن سالناكم سؤال من البداية. مجرد نصيحة. مجرد شكرا لك. شكرا لك. الله يبارك فيك. انا هذا فيديو واحد مرشدي بقول لي بدي انصحه، قلت له تفضل، بقول لي انه لازم تامن بسلمان المرشد وكذا. ويقعد يشرح لك ساعة. فانا فاهمه انه انت يعني المرشدي غلطان. سلمان المرشد ما له رب، لكن ما بنزعل. والله نحن ما عندنا، لكن لكن نحن نقول لك انه هذا الحق انا جيتكم من ناحيه العقل، والاخوه هون والعم الفرس كمان جاكم من ناحيه العقل. انه ما قضيه نحن عم نقول لكم انه اعطونا. لا لا انت يعني ما تنصحنا كنصيحه. هلا اعطاكم في عندكم شيء انتم كتاب مثلا سلمان المرشد؟ ما عندنا. في كتب، في كتب بالسوق. يعني البحث عن المرشدي والبحث عن الحقيقه. بحب يقرا عنه ويطلع عن المرشدي وكيف صار دور سلمان. تفهم عن تفهم اكثر. طيب بسألكم سؤال استاذ. تفضل. عمي ابو فراس شو صار له سلمان المرشد؟ اليوم بال 920. ما كنا عارفين. ولا انا كنت. طيب قبل ما يطلق سلمان. ايوه. كان في بشر. مين كان خلق على البشر؟ شو؟ طب هو قبل ما يخلق، قبل ما يخلق من خلق العالم. الله خلق العالم، هو رب، هو الله. معلش معلش. خلق البشر والكون كله. يعني طلع طلع فيه سلمان مثلا قبل ما يخلق، هو خلق بزمن فرنسا. هو كان علوي، هو الأصل علوي، وصار مرشدي. مرشد. ما هيك علمان فرنسا. قبل سلمان المرشد ما يصيب ما يخلق على الدنيا كان في عالم. في بشر، في كون، في بحار، في جبال، في أمة وأمم.